إذا سلام من الله عليكم أحبابي في الله متابعي قناة الإلكتريسيتي مونديال. في هذا الدرس إن شاء الله اليوم حبيت أنني نشارك معكم واحد الدرس اللي هو مهم جدا، واحد الكتاب بإذن الله السميع العليم غادي يكون مفيد جدا فيما يخص في لي موتور اسانكرون، لي موتور اسانكرون، لي موتور سانكرون مونوفازي وتريفازي. هذا الكتاب هذا كيف كتشوفوا هذه لا بريزونطاسيون ديالو، الاسم ديالو غادي نحطو لكم ان شاء الله باش تيشارجيو على لاباج اوفيسيال ديالنا. واش تلفت وسيرة المحركات الحثيه ثلاثيه الاوجه. اذا ان شاء الله في هذا الكتاب هذا غادي نشوفوا شنو هما الاعطال اللي يمكن يتعرض لها الموتور ديالنا، الانواع ديال الاعطال وكيفاش يمكن لنا ندير لهم لا مانتونونس ديالهم. اذا كيف كتشوفوا معايا عندنا في هذه لاباج الثانيه اكتشاف الاعطال التي يمكن حدوثها في محركات كهربائيه واصلاحها. يعني في الحقيقه يعني هو واحد الكتاب يعني انا صراحه عجبني، بالنسبه لي انا رايي ديالي الشخصي انا عجبني وحبيت انني نشاركو معكم. هنا كنلقاو ان زعما هنايا الاهداف، يعني الاهداف المستهدفه انني ملي غنكون ان شاء الله ثاني قرينا هذا الكتاب، يعني معرفه الاعطال الميكانيكيه في المحركات، ومعرفه الاعطال الكهربائيه في المحركات، ومعرفه اصلاح تلك الاعطال. اذا هنا كنشوفوا المقدمه ديالنا، يعني التعريف ديال المحركات الكهربائيه ذات الاوجه، وهنا الانواع ديال الاعطال كنلقاو انها كتنقسم لاعطال كهربائيه واعطال ميكانيكيه. الاعطال الكهربائيه وكنقصدوا بها يعني اي ديفو كيوقع لنا يعني في الالكتريسيتي، سواء مونك دو فاز، سواء انه مثلا تقطع لنا شي خيط او لا تلف واحد الملفات ديال الخطوط الرئيسيه. او الاعطال الميكانيكيه وكنقصدوا بها الاكثريه يعني شي عطل في الروتور ولا في لي رولمون ولا في الارب بصفه عامه، يعني اي حاجه ميكانيزم. يعني انواع ديال الاعطال يمكن لا تكون اعطال ميكانيكيه واعطال كهربائيه، او يمكن لا تجمع بجوج بهم يعني في المحرك ديالنا. اذا كنبداو اولا الاسباب الخارجيه هي اللي كتكون من خارج المحرك وكتسبب في العطل، واحد او لا اكثر، وكتكون كهربائيه بحال اننا قلنا ان واحد الخيط في التريفازي ديال الموتور غادي يكون تقطع لينا، اولا غتكون زعما ميكانيكيه بسبب يعني الحمل ديال المحرك، بسبب ديك لا شارج اللي كيدورها. ومن بين الاسباب الداخليه طبيعه الحال ان البوبيناج ديالو غيكون تحرق، او ان الروتور ديالو غيكون تضرر، او لا ان الرولمه ديالو غادي تكون طبيعه الحال تلفات، يعني دازت مده الصلاحيه ديالها. كنلقاو ان هناك بعض الاشارات اللي يعني بحال ارتفاع صوت المحرك. في هذه الحاله خصنا نتاكدوا اول حاجه من مصدر الصوت، واش هو من لاكوبلومو، يعني من الحاجه من البومبا او من لا شارج اللي مع الموتور، او من الموتور نفسه. وكيفاش كنديروا ذلك؟ كيف كيقول هنا ويتم ذلك بفصل الحمل وسمع الصوت بعد ذلك. يعني غادي نديروا مثلا الموتور افيد وغنديماريو افيد ونسمعوه. الا كان الديفو مازال فهذاك يعني حاجه وحده، يعني بان الرولمه ديال الموتور مشات لنا، الرولمه ديال الموتور مشات خصها تبدل، كنحيدوها وكنشوفوا لا ريفيرونس ديالها وكنشوفوا نشريو بحالها ولا نبدلوها. هذا يعني هذا بالنسبه لارتفاع الصوت ديال المحرك، يعني كنسمعوا واحد الصوت انورمال. كندوزو لهنايا كنلقاو هنا كيف كتشوفوا معايا مثلا هنا كيفاش كيمكن لنا نحددوا ان واش الرولمه مشات لينا ولا مشات ليناش، يعني بلا ما نحلوا المحرك. كيف كتشوفوا معايا هنا في هذه الصوره هذه عندنا ديال هذه الراجل هذه كتحدي لنا هذه الارب هذه، يعني غادي نزعزعوا غادي نشوف واش كاين واحد ديكليفراج في الارب. يعني لقيت الارب يعني فيه واحد الوجه، معنيته ان راه الارب معنيته ان الرولمه تنكلات بطبيعه الحال. او لا لقيت ان الارب كيمشي وكيجي، معنيته ان الارب تنكل بفعل فرونتمون، اذا خصو يمشي يتشارجا. فيما يخص فوالا هنا كيف كنشوفوا مع هذا هو الروتور ديالنا. هنا فيما يخص الاعطال الميكانيكيه بطبيعه الحال قلنا يقدر يكون عندنا واحد ان الروتور غادي ديفورما لينا بسبب شي فورس بطبيعه الحال خارجه عن مجال التحمل ديال المحرك ديالنا. او لا يكون عندنا خطا في التوصيل. شنو كنقصدوا بخطا في التوصيل؟ مثلا غادي يكون عندنا مثلا المحرك ديالنا كيخدم لنا مثلا اطوال، وحنا غنديروه مثلا تريونغل. هذا خطا، يعني خطا يقدر يرتكبه مثلا شي واحد اللي يعني مبتدئ في الكهرباء، وهذا ما غادي يؤدي لنا لتلف الملفات او لا يتحرق لنا الموتور ديالنا. هذا فيما يخص الاعطال الكهربائيه. يعني هذا كتاب يعني صراحه بالنسبه كنصح ليه اي واحد زعما بغى يتعلم
لا مانتونونس ديال لي موتور، كيفاش بحال مثلا عندنا هنايا المحرك يعمل بدون تبريد، يعني شنو كاين، غادي يكون عندنا مشكل مثلا في الفونتيلاتور او لا ارتفاع ديال لا طونسيون او لا ديال لامبيراج، غادي يكون هناك واحد الزياده في الحامل، واحد السيشارج. يعني هذا كتاب يعني صراحة يعني كتاب جد مفيد، وتتمنى الله سبحانه وتعالى يعني يكون وصلت لكم شوية منه. إذا إن شاء الله على بركة الله الكتاب غادي تلقاو إن شاء الله على باج أوفيسيال، غتلقاو الديسكريبشن ديال الفيديو. وبهذا غنكون وصلت الفكرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى لك كانت أول مرة تفرج في الفيديو ما تنساش تابونا معنا في لاشين باش تزيد تشجعنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.